سلام بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. البنات، غادي نشارك معكم الحلوة محبوبه الجماهير. غادي نشارك معكم حلوة ريشبوند، كتجي البنات هشيشه وكتجي كتذوب في الفم. كنتمنى تجربوا مع افضل ديالكم. تبعوا معايا البنات الفيديو حتى الاخر ولا تنسوا لي ال like في هذا الفيديو. بسم الله. اول حاجه، في الاناء اولا في القصريه غادي نحتاجو فيها معلقه ديال السكر glacé. من بعد غادي نحتاجو 3 ديال الحبات ديال البيض. غادي نحتاجو الكاس بالعبار، كاس العلبه، غادي نحتاجو فيها الكاس ديال الزيت النباتيه. من بعد غادي نحتاجو 2 ديال المعالق ديال القشور الليمون معسلين. كيجيو القشور الليمون معسلين في الحلوة الريشبون، كيجي من ألذ ما يكون. هنا البنات غادي نخلطوا دابا المكونات مزيان، كيولي الخليط على شكل ابيض. هنا من بعد ملي خلطنا المكونات مزيان، غادي نضيف ليه هنا واحد 2 ديال الاكياس ديال الخميره بوزن 8 غرام، يعني في المجموع غادي نضيفو 16 غرام. من بعد غادي نضيفو الدقيق تدريجيا بشوية بشوية تنحصلوا على العجينة الحلوة ماشي ثقيلة بزاف وماشي مرخوفه، وغادي نعجنوها غير بالاطراف الاصابع. انا البنات من بعد ملي جمعنا العجينة ديالتي غادي نعبرهم، غادي ندير فيها كونه وحده، غادي ندير فيها 13 غرام. من بعد ملي غادي نشكل فيهم الكريات غادي نضغط عليهم واحد شوية وغادي نحطهم في لاطا اللي فرشتي papier cuisson. هنا البنات papier cuisson راه ما مدهوناش بالزيت نهائيا. صافي هنا البنات غادي نكمل الكمية ديالتي ديال الحلوة وغادي نشعلوا الفران من الفوق ومن التحت، والنار تكون شوية اقل من متوسطه. غادي ندخلوا لاطا ديالتنا، غادي نخليوها في الفران غير واحد المدة ديال 4 ديال الدقائق اولا 5 ديال الدقائق وغادي نخرجوها ان شاء الله. وكتجي البنات هاد الحلوة ديال ريشبون بدون زبدة، وكتجي البنات معلكه من الداخل، كتجي فنه. تحضروها في دقيقة 90 دغيا دغيا كتوجد. هنا من بعد ملي خرجنا الحلوة ديالتنا من الفران خليتها واحد المدة ديال 4 ديال الدقائق ولا 5 دقائق، ما نخلوهاش بزاف. صافي هنا البنات في الكاسرونه خديت 2 ديال الكيسان بالعبار كاس العلبة ديال مربى مشماش السائلة، واحد الكاس ديال ماء الزهر. خلطنا المكونات. صافي هنا البنات الحلوة راه الله خرجناها من الفران، والمربى راه ما سخناهاش نهائيا، اولا ديروا العكس ديالها. الا شفتوا الحلوة بردات لكم سخنوا المربى. صافي البنات غادي نفندها في المربى، من بعد غادي نضيفها في الكوك وغادي نفندها في الكوك مزيان، وغادي نحطها في طبسيل اولا في شي اناء. كتجي البنات هاد الحلوة ريشبوند كتجي من ألذ ما يكون. حلوة من بعد ملي فندناها في الكوك، شوفوا البنات كتحصلوا على القوام، كتجي البنات ناجحة 100% وكتجي معلكه. الا مشيتي تجربتي هاد الطريقة غادي تولي عندك معتمدة عندك، وكنتمنى تجربيها في هاد العيد ان شاء الله. راه ما غاديش تاخذ منك واحد الوقت طويل. ايوا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوة ديالتنا ديال الرشبوط، من بعد ملي فندتها في مربى ديال المشماش السائله، من بعد فندتها في الكوك. كتجي البنات معلكه من الداخل وكتجي رائعة رائعة بزاف. غادي توجدوها اقل من 30 دقيقه، دغيا غادي توجديها في هذا العيد، ما غاديش تاخذ منك واحد الوقت طويل. كنتمنى تجربوها مع افراد الاسرة ديالكم. كنشكركم سواء البنات سواء الدراري في قناتي، كنشكركم على الكومونتيرات وعلى اللايكات اللي كتخليو ليا، كنشكركم بزاف بزاف. ان شاء الله حتى فيديو اخر، تهلاو في ريوسكم.